هاي l'Algérie وراكم هنا تونس، وتحبس وحدة قياس، وحاشا التوانسة اللي صالحين واللي يعرفوا يتكلموا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، عليه أفضل الصلوات والسلام. ما تنسوش خوتي les j'aime تاعكم. شوفوا خوتي، رايحة نردو على واحد التونسيين، يعني حاشا توانسة اللي صالحين واللي يعرفوا يتكلموا. يا خوتي، واحد الفتنه، واحد البلبلة اللي راهم دايرينها بعض التونسيين. وكما شفتوا في اول فيديو، علي بن شيخ كان يتكلم على تونس، وهذا الفيديو قديم يا خوتي، في 2023. اذا دخلتوا لليوتيوب رايحين تلقاوه في 2023، يعني عنده شحال من اللي تنشر هذا الفيديو. وعلي بن شيخ هنايا كي كان يهضر ما كانش يهضر على تونس كدوله، كان يهضر على الرياضة اصلا. قال يعني رد على واحد المحلل تاع تونس، وهو محلل رياضي، قال باللي اللاعبين الجزائريين كيحبوا يتكونوا هنايا يجيو هنا لتونس. علي بن شيخ من حقه انه يرد عليه، وهذا يرد على كل واحد يحب بلاده. لكن موراها علي بن شيخ طلب سماح من التونسيين، خاطر الناس بزاف ما فهمتش. المهم يا خوتي، المراركة زادوا نشروا هذاك الفيديو تاع تونسي هذاك اللي رد على علي بن شيخ اللي عنده 5 ايام، زادوا نشروه للمراركة مليح هكا باش يديروا الفتنة بين الجزائر وتونس. وخرجوا بزاف يعني تونسيين تهجموا على بن شيخ بعد هذاك la vidéo، وزادوا تهجموا على الجزائر والجزائريين، يعني خلطوها كامل باش يتاكدوا من الفيديو est-ce que جديد ولا direct ولا قديم. خرجوا direct بداو يتهجموا علينا. اذا هنايا بعض ردود التوانسة اللي تهجموا علينا، وحيرد عليهم جزائري. ما نطولوش عليكم يا خوتي الجزائريين، خليكم على الفيديو. شفتوها اللقطة هذه، الكلمة اللي قالها السيد هذايا هو يلخص حاله الوعي، نسبه الوعي في الجزائر. اقسم بالله الجملة اللي قالها السيد هذايا هي تلخص نسبه الوعي في الجزائر. معظمهم مستوى متدني جدا. كما انت قلت، هذه الجزائر وهذه تونس، صحيح هذه تونس، اما هذه الجزائر. كل يوم التوانسة والمغاربة، مرة التوانسة ومرة المغاربة، إلى أن تعرفون أنكم سرطان شمال إفريقيا. ما تقدر تسيطر على الشعب التونسي. الشعب التونسي هذا مع المغرب ومع الإمارات، ظالما أو مظلوما، واضح. Bon، السلام عليكم خاوتي العزاز. انا واحد الناس ما كنتش راح نهضر يا خاوتي، والله ما كنت راح نهضر، parce que هضرت الخطرة الاولى على تونس والتوانسه وندمت ندمت. Mais دركا راني راح نرجع الكعبات من التوانسه، ماشي تونس كامل، كعبات من التوانسة الجواعه. نزيد نعاود نكررها، كعبات بركة من التوانسة جواعه اللي طايحين الايامات هذه خشان على واحد الكلمة هضرها بن شيخ، وراكم شفتوها في les réseaux sociaux. من قال تونس قد الماء هاي قد الماء و l'Algérie هاي قد الماء. كاينه ملاحظة بركه، لكل فعل ردة فعل، هذه معروفة هذه ومفهومه. Parce que بن شيخ ما كانش راح يهضر لو كان ما شاف واحد المحلل تونسي قال اللاعبين الجزائريين يجيو يتكونوا عندنا هنا في تونس، لانه الامكانيات اللي في تونس ما كانش في الجزائر، وكي يجيو لتونس يلعبوا في تونس ويروحوا للخارج لاوروبا. بن شيخ رجع له في النطاق الرياضي، ما هضر لا في السياسه، ما هضر لا في الاقتصاد، ما هضر في حتى حاجة واحدة اخرى. جاوبوا في النطاق الرياضي وبس. وخرجوا علينا كعبات التوانسه. يا خويا ما فهمتش، تاريخ تونس اكثر من الجزائر، و normalement الجزائر قسنطينه والواد وعنابه هادما والطرف تاعنا نسترجعوهم. يا خويا وغير كي تلقى واش تاكل راك مليح. نحكي على التونسي، او رحنا باه نقضيو الصباح الرمضان في ال supérette، قسما بالله قضاو على كلش، داو كلش كلش داوه، لا زيت لا طماطم لا والو. مقارونه يرحم باباك، مقارونه تتكل في رمضان وداوها. وجاي انت يدرك وتهضر تاريخ وما تاريخ. نعل بليس التونسي، نعل بليس، راك تسترزق من l'Algérie. وانا هذه بلادي، كيما انت تحب بلادك انا c'est بلادي، نفنى ونموت على بلادي. اللي يقيس بلادي في حاجة قسما بالله العظيم نهزو من السما وننفضو، والله العظيم لو كان بدرع واحد، قسما بالله. انا بلادي عزيز عليا ياسر بلادي. Normalement تحمد ربي وتشكره، طحت في بلاد اللي هي جارتك اللي هي الجزائر، ما طلبناك بحتى حاجه، راكم تجيو وتدخلوا لهنا تاكلوا وتشربوا ونحطوكم فوق روسنا بلمزيتنا هذيك. وزيد تدخل تونس تولي تسبنا، ولا رجعتوا حباب انتم والمراركه الايامات هذيا؟ Parce que راني قاعد نشوف فيكم الايامات هذيا شغل راكم قاعدين تمجدوا في المروك، شغل قاعد تغيروا في les Algériens ولا ما فهمتش انا. فايقين باللعب تاعكم هذاك يا ودزوا معاهم، والله ما على بالنا بكم كي انتم كيما الاخرين، البرمة ولقات الغطاء. حنا اللي رابحين في l'affaire. ثم بالعكس انتم اللي محتاجين لينا، مش حنا محتاجين ليكم، انتم اللي محتاجين لينا. ونشوفوا تراه المروك تفتح لكم الحدود وتسترزقوا كيما راكم تسترزقوا في الجزائر لهنا. نشوفوا لكن محباب وتقولوا المروك ودولة عظيمة ها روحوا للمروك نشوفوا est-ce que تفتح لكم الحدود كيما رانا فاتحينها لكم احنا. l'Algérie خط احمر، pas plus. انا بلادي كيما انت بلادك عزيزه عليك، انا aussi بلادي عزيزه عليا، بلادي عزيزه عليا، نقتل على بلادي قسما بالله العلي العظيم. على بلادي اللي يقيس بلادي وقاسني انا او قاس الشرف تاعي، اللي يقيس بلادي نقطة ورجع للسطر. السلام عليكم. كان هذا رد الجزائري، نقول له بارك الله فيك أخي العزيز، هدرت هضرة مليحة لأي واحد جزائري يحب يسمعها، خاطرش يعني كي دنا للجزائر كدولة راك دنيت لينا كامل. هادو مقاطع برك خوتي، حبيت انه ندير لكم مقاطع صغار، ما حبيتش انه نطول لكم الفيديوهات، لانه خاطر كنت تسمعوا هذوك الفيديوهات تاعهم والله غير كارثة وكارثة. يعني باش تجي تهجم على دولة بها بالشعب تاعها، ويعني على la vidéo هذاك تاع علي بن شيخ اللي يتكلم من جانب الرياضه، يعني نتايا اذا حبيت ترد اهضر على جانب البالو، ردي عليه على البالو، جيب les joueurs اللي عندك ونحطوا les joueurs اللي عندنا ومعليش عايرنا في البالو، بصح باش تلحق انه تسب الشعب وتسب الجزائر فهذا خط احمر. هنا وصلنا خوتي الى نهاية الفيديو، شكرا لكم على المشاهده. يعني التهجم على الجزائر والجزائريين، يعني ربي يهدي ما خلق.